اخوان اليوم غادي ناخدو الفكره ديال هاد الايقونه ونصايبو الايقونه ديالنا بحال هاش تقريبا. نمشيو للفوتوشوب، نديرو نوفو دوسي، فيشي، كونترول ان، ايكون 512 على 512 اونطري. من بعد نجيبو لي زيليمون ديالنا. اول حاجه غنحتاجو لهاد المكنسه، نحطوها هنا، نحاولو ناخدو هاد الشكل. غادي ناخد البين تول وغادي نسيليكسيونيها. انا غادي نوقف التسجيل تنسيليكسيوني هادي ومن بعد نكمل معكم. انا دابا قمت بالسيليكسيوني ديالها، غنضغط على كنترول زائد اونطري باش ندير عليها السيليكسيون، ومن بعد ندير كنترول جي ولا ندير كليك دروا. لا، ندير سيليكسيوني وندير هادي حيت ماشي ما نديرش لها كونفيرتي واللاير، ماشي مشكل. غنضغط على كنترول جي مباشرة. ها هي دابا عطاتني هاد المكنسة. دابا عاوتاني غنحيد هاد الطرف، ما خدامني حتى شي حاجة، باش ناخد بحال هاد الشكل. باش نصايب هاد الصورة ديال فين كاينة الصورة خصني نحيد هاد البارتي. هانتوما بقاو معايا، نحاول دابا ندير عليها شوية. تقريبا نضغط على الت باش نقص هادي. نفس الطريقة كنترول بليس اونطري، ندير ليها كنترول جي ولا نسيبريميها، ماشي مشكل. نبغي كنترول جي نخليها عندي، من بعد نكليكي كنترول ونكليكي على هادي ونرجع لهاد ليكون التحتانية ونضغط على سيبريمي. انا دابا حيدت لي هذيك البارتي، ندير كنترول دي باش نحيد السيليكسيون. من بعد نجيبو التصويره اللي غنديرو من التحت. ناخد دابا هادو بجوج، هاد دو لاير ندخلهم عندنا الفيشي فاش نخدمو، هو هذا. نجيبوه هنا، من بعد نجي نكليك على هاد الباك جراوند ونجي لهنا وناخد هادي الثانية ونجي ندير هنا 120 بيكسل، ونجي نرسم هذيك ديالي هنا بهذا الشكل. مثلا حيد ليها ستروك، خلي هاد اللون ماشي مشكل دابا. من بعد كنترول تي باش نجي نقادها مع هادي اونطري. من بعد نطفي هادي ونجيب هادي لتحت هنا. هادي ندير الرايز تول، نضغط على الت وكليك دروات السوري ونصغر ولا نكبر. هادي غاكورسي كلافي باش تبداو تخدمو. نمسح هاد الخط اللي كاين هنا كيبان. من بعد نجيب التصويرة، شي وحدة من هاد الكيسان، ناخدها مثلا هاد الكاس باش يكون هنايا، نضغط على اونطري. من بعد ندير ليه كليك، حيت دابا هاد الشكل، ها هو هاد الشكل راه كيتسمى سمارت اوبجيكت. ندير ليه ريسايز لاير، من بعد ندير من بعد نضغط على هادي، هاد التول،
نضغط على سوبريمي ونضغط على كونترول دي باش نحيد السيليكسيون. من بعد نضغط على كونترول دي ماشي مشكل، نجيبها نبدا من التحت هنا من تحت هادي. من بعد ندير كونترول دي نجيبها بحال هكا مثلا، ولا ندير العكس. تنشوف الشكل اللي بغيت. تقريبا بحال هكا. تقريبا نخليها بحال هكا، نضغط على اونطري صافي. من بعد نجي هادي ندير لها هادي باش كليكي على الماسك، نضغط على البروش ولا الحرف بي ها هو هادي، ونخليها في الكحل عاوتاني كيف قلت لكم الت ونكبر هادي ونمسح. نعاود نبدل هادي ونديرها هارد، نمسح هنا، نمسح هادي، نمسح هادي من هنا. من بعد نجيب التصويرة ديالي اللي غندير، نجرب مثلا هادي، نجرب هاد التصويرة. من بعد نصغرها واحد شوية، ماشي مشكل نصغرها بعدا. نجي هادي ندير لها كنترول جي باش ندير منها كوبي، حيت كوبي غادي تجي لفوق وكوبي غادي تجي لتحت. من بعد هادي ندير لها كليك دروان كرييت كليبتين ماسك ولا الت ونضغط على سميتو، ندير كونترول ديال هادي نصغرها واحد شويه. من بعد كونترول تي، نصغرها واحد شويه حتى نشوف الحجم اللي كيناسبني. ماشي مشكل، ما عجبتنيش نعاود نجيب هاد الاخرى نجرب اللي عجبتني فيهم. نشوف هاد الاخرى حتى هي، نصغرها واحد شويه حتى باش تجي. ندير لها الت ونجي حتى هنا تولي هاد الشكل، نضغط على هادي هي كليك. من بعد هذيك اللي درت ليها كوبي ديالها نجيبها للفوق. من بعد نجي نلعب ليها لوباسيتي باش دير بحال داك الشكل ديال الزاج. من بعد ندير عاوتاني واحد كوبي ديالها ونضغط على في باش ندير هادي، نجيب هادي هنا باش تبان بحال داك الشكل ديال 3 دي بحال الشكل هكا. من بعد نمشي للبروش ونضغط على هادي باش نجي عاوتاني نمسح هادشي اللي زايد عندي هنا. من بعد نقاد هاد البلاصة حيت دابا ما مقاداش مزيان. نجي لهادي، نجي لهادي هادي، ونمشي ناخد البانتول، وناخد هاد الطريف اللي مقاد ها هو من هنا مثلا. نجي هنا ندير كونترول بليس اونطري وندير لها كونترول جي باش تعطيني كوبي كيف كتشوفوا ها هي. من بعد ندير كونترول تي ونجيب هادي لهنا، ندورها واحد شويه ولا ندير كونترول باش يعطيني نفس اللون باش ما يبقاش لي بحال هكا. من بعد غنجي لايماج ايديت ترانسفورم وندير وورب هادي باش تلعب على الشكل ديالها كله بحال هكا. كنترول زد نضغط على هادي، كنترول زد الت بلس كنترول زد.
هادي راه السوري عندي مقاداش، كتشوفها كتبدا تنقزها بوحدها حيت انا معنديش السوري مقادة. بعد هادي شوية ضغط على اونطري، كونترول تي، ونضغط على كونترول، بحال هكا. من بعد نجي ناخد الإيريز تول المساحة، نصغرها ناخد هادي لي سوفت، من بعد الت و كليك دروا ديال السوري شوية باش نمسحها باش تحيد داك تقريبا تقريبا. هادي ندير لها بروش نمسحها شوية، كليك الت نصغرها شوية تقريبا، المهم بحال هكا. من بعد هادي بليس هادي، نعاود ندير ماشي مشكل، ندير منهم كونترول جي، نحيدها من بعد ما خدامين حتى شي حاجة. إلا احتاجت نرجع لهم ندير ميرج لاير، يعني باش يجمع هادوك دو لاير يولوا وحدة. من بعد غنجي ناخد البانتور ونحاول ندير بحال مقطوعة من هنا، ناخد من هنا تقريبا. نضغط على الت ونكليك على هادي، من بعد ندير بحال هكا. من بعد كونترول نسيبريمي هاد الطريف، ندير كونترول تي. من بعد ناخد نجيب هادي طانا، دوبل كليك عليها اوكي. نجيب هادي نحيد هذا، سيبريمي سيبريمي هادشي الابيض، سيبريمي سيبريمي كونترول دي باش نحيد سيليكسيون، كونترول في ونجيب هادي لهنا، هي تقريبا بحال هكا. كونترول تي نصغرها شوية، من بعد قبل ما ندير كونترول تي نجيبها بعدا من التحت تقريبا بحال هكا. نحاول نصغر هادي، كونترول تي، نحاول نصغر كلشي ديك الخدمة ديالها شوية. نجيبها هنا، من بعد نرجع لهاد ليماج نجيبها شوية هنا بحال هكا. المهم نحاول نلعب عليها كيف باش نقاد الصورة. تقريبا بحال هكا. نجيب الإيريز تول، نقدر نجيب هادي ندير لها كونترول جي كوبي ديالها، نطفيها بعدا، نجي لهادي نمشي ل نمسح هادشي اللي زايد عندي هنا، نمسحها، نمسح هادي، نأكتيفي هادي ممكن ندير في ونجيبها لداخل هنا باش هادو يوليو يبانو بحال هما اللي كاينين لداخل. نرجع لهادي نحاول نمسح بالإريز تول، نمسح كنترول زد، نرجع لهادي نمسح هاد الصغيوري قبل، لأنني راه مسحت هادي. ندير لهادي كونترول جي، من بعد نطفيها ونجي لهادي نمسح هادشي اللي مباغيش بشحال هذا. من بعد نخدم هادي نجيبها
نجيبها هادشي اللي كبير بحال هو المقيوس، ولا ماشي بالضرورة. نقدر نجيب هادي من هنا، هادي نجيبها لتحت هنا، ها هي من هادو، ندير ليها كليبت ماسكين. من بعد نحاول نطفي كاع انا هادو، ندير هادي هنا. الله أكبر الله أكبر. وندير ليها بحال هكا تقريبا اونطري. من بعد نجي لهادي ونرجع لهادي، كليك على هادي، ونجي وندير نرجع لهادي، نجي ندير هنا سيليكسيون، ندير انفيرت وندير لها هادي العكس، ندير العكس كونترول زد، ندير انفيرت سيليكشن، نخليها كيف ما كانت، ونضغط على هادي باش نخليها يدير لها الكليب ماسكي. من بعد نجيب هادي باش ناخد الكولور ديالها، نجيب هادي لهنا، نسد هادو مقاديم ندير بيهم نو، نجي لهادي نجي نكليكي هنا، نجي لهنا وندير مثلا هذا شي واحد شويه هنا، اوكي. نجي لهذا وندير ليه هادي وندير ليه اوكي، ونرجع لديالي ونجي لتحت كامل، نجي لهادي، انا دابا صايبت هادو، نرجع لهذا هنا. نورمالمون غدير هادي الجريدينت ودير هادي، دير الجريدينت، هادي غندير ليها جوستيز لانها ما سميتو، ونجي نصايب الجريدينت من بعد ندير كونترول زد. اول حاجه ندير كونترول زد، نكليكي كونترول ونكليكي عليها، عاد نديرها بحال هكا. تقريبا بحال ما هكا، ماشي مشكل. من بعد نجيب سميتو هادي، نجيب هادي نرميها فوق منها، من بعد ندير ليها ندير بعدا اونطري، نجي لهنا ندير تقريبا هادي، لا شوفو هادي ندير كونترول تي ونضغط على كونترول ونبدا نلعب بهادو، ولا قبل ما نديرها ندير كونترول نمشي نلعب على هادي بحال هكا، انا ضاغط على كونترول ونبدا نجليسي في هادو، نهبط هادي حتى هي هكا تقريبا، ونكبر هادي شويه، هادي كونترول نمشي معاها، كونترول تي، كونتري، نحاول نشوف شي لونفا الصوت. نخليها هادي أحسن، نضغط على هادي، أول حاجة غندير كونترول تي، ندير ليها رسز لاير، نضغط على هادي كونترول ونضغط على هادي، من بعد نمشي نكليكي على الماسك باش خلنا فيها الماسك، من بعد نمشي ندير البروش، ندير كونترول زد، البروش نبدلها ونحاول نمسح، نحاول نكبر البروش، من بعد نمشي ناخد مثلا هادي كليك دروا، ندير هادي، ندير هاد الباندا بحال ما هكا، نحيد ليها ستروك،
نجي ندير رسالة هي نصبغها مثلا بالأحمر بحال ما هكا، ندير جي باش ندير السطر، ندير هاد السطر ها هو، كونترول نضغط على هادي، نضغط على هادي باش نصبغها، كونترول تي باش ندورها شوية بحال ما هكا، نصغرها واحد شوية بحال ما هكا، نعاود ندورها واحد شوية تقريبا، اونطري، ندير تي باش نكتب، ندير 2019 ونجيبها للفوق، هادي نجيبهم من الفوق كاع، نجيبهم فوق كلشي هادشي، نجي لهادي نديرها بالابيض، كونترول تي نجيبها هنا، من بعد نجي لهاد اخر وحده هادي ندير ليها بيفال، كليك على هادي، من بعد نجي ندير سايز، كليك نديرها بيفال وندير لها الطا تقريبا صافي. نقدر نجيب هادي، هنا، دابا هادشي اللي غيبقى راه بحال غنبدا نزيد نسوق، هادي خصني نجيبها الفوق كامل، استسمح خدم ليا النوكس، نرجع عاوتاني ليها ندير ليها سوفت سكرين، من بعد في نجي ناخدها بحال هكا، ندير لها كونترول تي ونضغط على كونترول ونهبط بها بحال ما هكا، كونترول نضغط على المساحة القومة، نصغرها واحد شوية، نمسح هادو، ندير لها كونترول جي يعني كوبي ديالها، ندير كونترول تي ونحاول ندور هاد الجهة الأخرى بحال ما هكا، ونضغط على اونطري، من بعد نمشي نجيب شي حاجة أخرى، نمشي نجيب مثلا هادشي دابا اللي بقى راه كنزوق بيه وصافي، نجيب هادي.